السلام عليكم. معكم فاطمة زهراء علامي. Je suis maman de deux enfants. C'est une des meilleures expériences اللي تقدر une femme تعيشها في le monde entier. C'est quelque chose اللي ما تنكونوش formés فيه. الاحاسيس تيجيو من عند الله، داكشي تيكون بالفطره. و même temps c'est une aventure اللي منين كتبدا ما كتساليش، واخا يكبروا وليداتنا تتبقى معانا. دلع elle m'a été recommandée la première fois. Après فاش جربتها، وانا je suis quelqu'un d'exigeant en plus، جربتها وجربت d'autres marques pour être très sincère، les enfants ديالي لقاو راحتهم فيها. Donc فاش دزت مع محمد ولدي الكبير، درت دلع. فاش essayé ت les d'autres marques ما اقتنعتش بزاف pour plusieurs raisons، زعما على كل حاجه. و après فاش ولدت بنتي la deuxième fois، حتى هي la même chose، مشيت مع دلع. Pourquoi؟ Parce que جربتها، عجبتني، elle n'a pas irrité la peau ديال وليداتي، ما كانش طياب، ما كانوش بزاف ديال les fuites. Parce que كندخلوا ب l'esprit ديال خصك تربحي coûte que coûte، واخا ما يكون في هذيك المسابقه والو، المهم خصك دير le premier prix. الفراش وبيت الكلاس، c'est vrai، هادوك ماشي مشكل يبقاو مرونين ولا ما مجموعينش ولا ماشي تبديله زوينه، والدوره ديال الفراش زوينه، ولكن الصالون خصو يبقى ديما نقي. Mais par contre هادي ماما، انا لا، الام المغربيه الحديثه c'est pas le cas. انا الصالون ديالي مرون، داري مرونه، et ما كي déranger نيش tant que وليداتي مرتاحين، ما كيغوتوش بحال دابا، و tant que هما ناشطين، ça me gêne pas ان يجيو عندي الناس ويلقاوني مرونه ولا يلقاو الصالون مرون. Donc oui et non. حنان أمي ونعومة دلع.